العروس ايديكم لفوق، ولا عروس تقدم ولا عروس. ارجع ارجع. ممنوع. اسمعوا اسمعوا يا عرسان، اسمعوا يا عرايس. يا عيني. هلو. الله يمسيكم بالخير. كل واحد باسمه. بيسكتوني احنا. يلا وين الزفة؟ يلا جنب العروس ورانا. لو جينا وجينا جينا نهنيكم جينا، وانتو بتحبونا يلا تعالوا زورونا. جينا وجينا وجينا جينا نهنيكم جينا، وانتو بتحبونا يلا تعالوا زورونا. ولعوا الساحة والصحة علينا، جينا نهنيكم ونقدم تهانينا. زينوا الساحة والصحة علينا، جينا نهنيكم ونقدم تهانينا. لورا دار العريس لورا. يلا سمعونا الزقفي. دار العروس وين ايديكم لفوق لفوق. يا عيني على العرايس، يا عيني على العرسان. يلا بدنا نشوف مين اقوى زقفته، احنا ولا انتو؟ يلا. يلا يا صبايا بدنا نجيب لكم العرايس، حضروا حالكم. جينا وجينا وجينا جبنا العرايس جينا، ورشوا الورد علينا وبالزغر تلفونا. جينا وجينا وجينا جبنا العرايس. دار العروس ايديكم لفوق، ولا عروس تقدم ولا عروس. ارجع ارجع. ممنوع. اسمعوا اسمعوا يا عرسان، اسمعوا يا عرايس. يا عيني. هلو. الله يمسيكم بالخير. كل واحد باسمه. بيسكتوني احنا. يلا وين الزفة؟ يلا جنب العروس ورانا. جينا وجينا وجينا جينا نهنيكم جينا، وانتو بتحبونا يلا تعالوا زورونا. جينا وجينا وجينا جينا نهنيكم جينا، وانتو بتحبونا يلا تعالوا زورونا. ولعوا الساحة والصحة علينا، جينا نهنيكم ونقدم تهانينا. زينوا الساحة والصحة علينا، جينا نهنيكم ونقدم تهانينا. لورا دار العريس لورا. يلا سمعونا الزقفي. دار العروس وين ايديكم لفوق لفوق. يا عيني على العرايس، يا عيني على العرسان. يلا بدنا نشوف مين اقوى زقفته، احنا ولا انتو؟ يلا. يلا يا صبايا بدنا نجيب لكم العرايس، حضروا حالكم. جينا وجينا وجينا جبنا العرايس جينا، ورشوا الورد علينا وبالزغر تلفونا. جينا وجينا وجينا جبنا العرايس. كمان. يلا يا فياض امسك بالاولاد، امسك ببعض. يلا خلينا نشوف دبكة مين احلى، دار العروس ولا دار العريس؟ يلا نشوف ايد بايد عالدبكة العربية، كل ولد يعزم امه عالدبكة الشمالية. يلا نشوف ايد بايد عالدبكة العربية، كل بدنا نسمع زغروتي من دار العريس لدار العروس. وبدنا نسمع زغروتي من دار العروس لدار العريس. لا مش ambulance. زغروتي بدي هي ambulance. تعرفيش زغرتي ليه زغرتي؟ شو بدك زغرتي زغرتي؟ يا الله. اطفائية اعمل شو بدك؟ يلا دار العريس زقفوا لي لدار العروس. زقفوا لدار العروس دار العريس كمان. يلا الغدا عند دار المكتب غد. عازمينكم على الغدا غد. المبارك عند جيراننا. يلا تفضلوا يا صبايا على الكراسي، ان شاء الله يا رب عقبال عن جد ما تجوزوني.